الإمام الحسين يسولف ويا السيدة زينب. نعم. يقولها يم قلب الحنينة منين، يم قلب الحنينة منين خويا بديلك المنبر، راس البسملة مفتوح والدم واصل الكوثر. الله. هذا اللي أتذكره. الله. هذا اللي تتذكره. شنو جملة دائما ترددها بحياتك؟ أو قول تقتدي به؟ ملء السنابل تنحني بتواضع والفارغات رؤوسهن شوامخ. ايش معنى هذا القول؟ سلام الله عليه. لأن بالتواضع الإنسان يسمو. أستاذ علي، شفت هواي متكبرين؟ هواي. وأخذت من علي بن أبي طالب المتكبر على المتكبر، التكبر على المتكبر.